ولا اروع. امجد عطوان، امجد عطوان، الله، حلوة حلوة حلوة. لاحظ الرأسية. حلوة والله. سجل في بغداد. والله عمي احمد باسل بطل. ايضا. لو غيره كان فقد التركيز وجت هدف. لعب محاولة. روح روح روح. داوود يلعب الكرة. حلو، الله، والله لو شوية لايحها ابو الميم اعتقد. لاحظ لاحظ، أوه. تهديد اللي حسين علي والله. حسين علي. اوف، ابو الميم. تمرير. طبعا حريرية. لو بس لايحها. رأسية كذي. لكن لا لا، بس عالية عالية. تاخذ تمريرة. امجد عطوان، اوف. أوه. والله افترت. مر مر، لاحظ. لا. لاحظ. كوستافو والله. آه. أوه، يا كوستافو، انت الهداف، شو قاعد؟ إيه، جوستافو. لا على ضاعت. ميس. ضاعت. ند ابني. راجع علي احمد. اوف، غلط. أوه. أوه. يا داوود. محمد داوود صدق كذب، سوف تندم على هذه الفرصة الضائعة. في عمل الصعب. ابو احمد ابراهيم، ايش سويت يا احمد ابراهيم؟ انت الخبرة. الاسهل، أوه، أوه، اوه، مباراة كلش حلوة، هجمة بهجمة. هو الجوية بهدف خطيرة. الله. أبناء الخابور. أبناء الخابور يسجلون الهدف الأول على الشرطة بعد هيمنة شديدة. صديق. ما بيه شيء، ما بيه تسلل. رمضان. رمضان صديق. يمني محمد. الله، حلوة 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 يا أبناء الخابور، يا أخي تتونس تتونس يا زاخو. زاخو صدق راجع بقوة، يريد الدوري، يريده مهما كان. صح تصير انتكاسات وخسارة، بس يرجع بقوة. زين زين، عالية. حلوة. عالية بسام. أوف. واو. بالمرة بعدين. الثانية. الله. الله. آه، قناة كلش حلوة. عالية. الله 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 يا علي كاظم، الله، هنا هنا علي كاظم. 13. عمه حارس يستحق المنتخب، واحد يحكي واقعي. رأسية بسام. وين هو يطلعها هاي؟ بس نور صبري. يريد أن يعدل قبل نهاية الشوط ميمي. شوف شوف. قريب. شوف شوف، يلا شوف شوف الابداع مال علي كاظم. صاحب الهدف. روح ديبوتي ديبوتي ديبوتي، مباشر مباشر وانذار هاي. عطوان. الله. هذا البرازيلي. راح. حاول. خطيرة. حلوة. خطيرة. حلوة، الله، بعدين شوت. الفرصة، هاي الفرصة. هاي هاي، شوف شوف شوف. شوف مارسيليو وين. ما راضي تجي عمرة عطوان هنا محمدو. الإنقاذ كان من عكا. شوفنا عمرة مجد عطوان راحت محمدو اليمني، شوت عالية شوية عالية يجي. انا بهاي المباراة اريد اتونس، اشوف يا هو الافضل، صح انا من الشرطة، بس اشوف يا هو الافضل. السوبر، عالية الكرة، مرت مرت مرت، مرة أخرى داوود داوود تلعب. أوه. بسام قريب يلعب الكرة حسين. حلوة. تسديدة وتصلي عليك، لاحظ التمريرة. حسين علي والله حلوة بس ضعيفة بصراحة. الكرة الأخيرة، الكرة الأخيرة، ميمي، كرة الله. أخيرة خطيرة. حلو. خطيرة. أوف. الله. شلون عبرت هاي؟ علي. ما راضية تجي والله، ما قاعدة ويا الشرطة. ميمي صعبة، كاظم. شوف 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 شوف، والله ولا قاعدة ويا الشرطة. ضاعت على الشرطة، ضاعت على القيثارة. حلوة حلوة، هجمة بهجمة يا أخي، مباراة صدق تستمتع بيها. دوري الجنوب العراق طبعا كل مبارياته جاي تصير كلش قوية. شوف شوف، أحمد فرحان. داخل منطقة الجزاء. حلوة. خطيرة. شنو هاي؟ الله. ولو الله. الله. بعد ماكو هيك. والله غلط، ولا كله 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 كله. احي، فرحان مباشر للشرطة. شرطة عالية خطيرة. حلوة، والله يا علي كاظم، والله مبدع. شوف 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 شوف، الله الله يا علي كاظم. علي كاظم. عمي علي كاظم مبدع، بدعوا بدعوا اليوم محمد باسل وعلي كاظم بدعوا، بس علي كاظم افضل الصراحة. روح محمدو محمدو محمدو، وين هاي محمدو؟ محمدو. والله راح محمدو. محمدو. ناصر محمد. حلوه، راحت. بسام قريب، خطيرة. حلوة. خطيرة، عطوة. اوه والله قوية من امجد عطوان. الله. طبعا امجد عطوان جاي يقدم ويا النادي اكثر ما يقدم ويا المنتخب. ايش فدائيه قوية عند ويا زاخو. يلعب الكرة عالية. الرأسية من حلوة امجد عطوان. الله، انتهت خلاص، زاخو بطلا لهذه المباراة. الله الله يا عطوان، الله. شوف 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 شوف، شوف. انفرادية الله، حط بيه شوية علو، خبرة بالخبرة والمهارة. شوف شوف، حط بيه شوية علو. الله، احمد باسل، لقد تصديت لكرات عديدة من زاخو، لكن امجد عطوان يفرض سيطرته. شكرا زاخو، شكرا شكرا. الشرطة يا اخي، نستمتع بهيك مباراة، ولا هو دوري نجوم العراق جاي يصير مباراته نار نار يا حبيبي نار.